جوج عجوله هاد الصباح هربوا لمولاهم الرحبه ديال البقر، واحد شدوه وهذا راه جا الرحبه ديال الغنم وهو يدخل الرحبه ديال الماعز. راه تبارك الله تنقول لك راه ما قدرش شي واحد يشدو وما قدرش شي واحد يجي قدامه، اللي جا قدامه كيبغي يضربو. راه واحد السيد هنايا حفظوا الله حفظوا الله، الحمد لله ما وقع به والو، اما كان غادي ما عرفتش كاش كان بيدير. حفظوا الله بهذا السيد، حفظوا الله. جا هنايا تابعينو الناس هاز العصي الحريفيه تابعينو. شوفوا شوفوا، راه تبارك الله ما كاينش اللي يقدر يشدو. الرحبه ديال الغنم تابعاه كامله، ها انتم راه تبارك الله تبارك الله ساراها كامله، ما كاينش اللي شدو. واش ما عرفوش يشدوه؟ واش خايف من العصي اللي كيهزو عليه الحريفيه ولا ما عرفت؟ المهم تسارى هنا مزيان، روبل هاد القضيه، خربق الرحبه او يرجع للبلاصه فين كان، وربما راه شدوه ماليه ولا ما عرفت، حيت ما قدرتش نتبعو. هذا الشيء راه كيشكل خطر على الناس. ايوا الحمد لله، لولا لطف الله كانت غتوقع كارثة في هذا السوق هذا اليوم.